بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم بأسمائه الحسنى وصفاته العلى وبكل اسم هو له إن الله يغفر لنا ولكم ولوالدينا مغفرة كاملة وتامة. اللهم بارك لنا في جميع ما نتعلمه ونعلمه واجعل خالصا لوجهك الكريم موجبا لرضوانك العظيم. هب لنا في هذه الساعة المباركة من فضلك ومن رحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. حديثنا معكم بحول الله وقوته وفضله ونعمته تعليقات وتأملات في سورة الطلاق. ليش اخترنا الموضوع هذا؟ لأهميته. سورة الطلاق سورة عظيمة بين الله فيها أحكام كثيرة في هذا الموضوع لأهميتها. بالنسبة للطلاق ليش كثر في الزمان هذا؟ يعني تكاد إنه يكون في كل بلد، يعني قد تقول إنه في بلدة معينة كذا، يكاد يكون في كل بلد. انتشر البلاء هذا بطريقة غريبة، ولما جهل الناس أحكام الطلاق وجهلوا ضوابطه وحلول التي قبل الطلاق والعدد التي للطلاق، جهلوا الأحكام هذه، أصبح البعض يجري الطلاق على لسانه لأتفه الأسباب، بل إن الله رتب له ضوابط ورتب له عدد وأحكام بحيث إن الإنسان ما يطلق إلا إذا تقيد بهذه الضوابط، ما يطلق إلا في الحالة الضرورية ويكون علاج في آخر الأمر. ولهذا تكررت التقوى، الأمر في التقوى هنا: ومن يتق الله ومن يتق الله ومن يتق الله يجعل له مخرج. إذا تقيد بهذه الأحكام جعل الله له مخرج. ومن هنا أيها الكرام هذا السبب الأول ليش اخترنا الموضوع هذا. السبب الجهل الناس بهذه الأحكام، حتى بعضهم أيها الكرام مجرد ما يطلق المرأة الطلقة الأولى يخرجها. في الآية السورة ذي يقول لا تخرج ولا تخرج، لا تخرج هي ولا يخرجها، وقال بعدها تلك حدود الله ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه. اللي يتعدى الحدود يظلم نفسه في هذا. ومن هنا أيها الكرام الله سبحانه وتعالى شرع الأحكام هذه لابد الإنسان يتقيد بها بحيث إنه ما يغلق على نفسه الباب، يجي يندم يبغى يرجع ليه قد غلق الأبواب كلها. الأمر الثاني جهل الناس بمعنى الزواج. الزواج أولا أيها الكرام نعمة، والزواج آية من آيات الله، والزواج له ثمرة. أما كون الزواج نعمة فهو يغض البصر، يعينك على غض بصرك، ويحصن الإنسان فرجه بهذا الزواج، ويحصل به النسب وتحصل به الصهر والنسب، جعل من البشر صهرا نسبا وصهرا. وهذا الزواج أيها الكرام يعني فوائده كثيرة جدا، يعني احنا بنجمعنا علشان ندخل في السورة. أيضا الزواج آية من آيات الله، يعني شوف كيف الله سبحانه وتعالى يقول يقول هنا ألم يكن نطفة من مني يمنى في سورة القيامة، ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. من هذا الزواج خلق الله البشر ذكر وأنثى. ومن آياته الدالة على عظمته الدالة على قدرته أن خلق لكم من أنفسكم أزواج، من نفس الإنسان من جنسه. يعني الإنسان لو أخذ من غير جنسه ما يسكن، فجعل في كل جنس إنه ما يألف إلا جنسه. ولتسكنوا، يعني ليش خلق لنا من أنفسنا أزواج؟ لتسكنوا إليها
وبعدين جعل بينكم مودة ورحمة. هذا الزواج أيها الكرام يعني له ثمرة، الزواج هذا له ثمرة، الولد، حصول الولد. ليس المراد من الزواج النكاح، إن الإنسان يقضي وطره، هذا شيء ثانوي. أهم كما قال عمر: والله إني أكره نفسي على النكاح رجاء أن تخرج نسمة تعبد الله. يعني هو يقول أنا ما لي رغبة في الوطر، لكن أنا أجبر نفسي على الوطر هذا، قضاء الحاجة هذه، من أجل أن تخرج نسمة تعبد الله. هذا هو الثمرة، الغاية، الفائدة من الزواج حصول الولد. ولهذا يقول أحد المشايخ يقول إنه زار أحد بلاد الكفار، يقول زرت الكافر هذا وكان بجوارنا، دعاني دخلت عنده وسألته كذا سؤال فضولي: كم عندك من الأولاد؟ تعرف الواحد لما يدخل يعني يبغى يأخذ سالفة ويعطي، يأخذ ويعطي. كم معك من الولد؟ قال: ما معي أولاد، لكن معي 10 كلاب في هذا البيت أكرمكم الله. مع 10 كلاب مربيها في البيت، بدل ما يكون معه أولاد يربي له هذا المصايب هذه. ومعك 10 ولا معك 20 وش تستفيد منها؟ بهايم عجموات. يعني بدل ما تحصل لك ولد يأخذ مالك، زي ما قال الشايب وهو في سكرات الموت، يقولوا له: يا أبو محمد أوص. قال: مالي لعوالي. هم يقولوا له أوص، قال: مالي لعوالي، خلاص هذه وصيتي، مالي لأولادي، هذه حلالك يرجع لعوالك. لكن إذا ما معك شيء بيروح للجماعة. والله إن في واحد شايب الله يرحمه قد مات، كان في واحد تزوج مرة ما يجي الأولاد، والمرة هذه كل ما جمع فلوس وحطها، لأنه تعرفوا البيوت أيام ما في بنوك، يحطها في جحارة في البيت كذا يدسسها. هذه المرة هذه تنصب على الفلوس هذه وتبادر علشان لا يتزوج عليها. دارت الأيام، لقي واحد من الشيبان وشكى عليه، قال: يا ابن الحلال الفلوس هذه حطها ولا جيب، ما عاد تحصل شيء. قال: الجربة اللي عندك، الجربة يعني زرع، أنت لو مت ما معك أولاد وش تبغى بالبلاد دي كلها؟ بتروح للجماعة، أنت روح عند فلان وقال: أعطني فلانة وبعطيك الجربة الفلانية. وفعلا تزوج هذه المرأة وجاء عليها 6 أولاد وورثوا المال الباقي. وبالتالي أيها الكرام الولد، الغاية من الولد. واحد ممثل والله يا جماعة عمره 80 سنة ما تزوج، وصل السن هذا ما في زواج، والمذيعة تأخذ معه وتعطيه في الكلام تقول له: ما شاء الله في كل البلد يعرفونك. قال: يا ليت ما حد عرفني. فهي قالت: ليش؟ قال: وش يبغى بالشهرة دي؟ لا زوجة ولا معي أولاد، بلغت السن هذا وأنا ضايع. والله ترى فعلا اللي ما مع بيت، ما مع مرأة، أي امرأة أو أي رجال ما عنده بيت، ما عنده زوجة، ما عنده أولاد، ترى ما له كيان، ما له كيان. إذا ما لك كيان ترى تضيع، كل جهدك هذا اللي تسعى به كله يضيع وما يكون لك كيان. قال: يا ليتني، يا ليت معي زوجة أجتمع أنا وياهم على طاولة الطعام، يحبوني وأحبهم، وآمرهم وأنهاهم، قم يا فلان تعال أزوره، يجي له أولاد، يجي له، يكون لي كيان. لكن أنا بدون زوجة بدون أولاد ما لي قيمة. ما للإنسان قيمة، خصوصا إذا كان في استطاعته. أما يا الله سبحانه وتعالى إذا مثلا تزوجت وما كتب الله لك شيء، فاللي ما هو مكتوب عسر. ومن هنا أيها الكرام هذا الزواج، هذه الثمرة حصول الولد. أي امرأة مهما جمعت من الأموال ومهما جمعت من الدنيا، أو رجل كذلك، بدون كيان، بدون بيت، بدون أولاد، ما له قيمة. يكتشف مع الأيام في المستقبل إنه ضايع. الزواج مهم، وهو زي الماعون. شفتوا الإناء هذا كان في تاجر يبيع ويشتري ويطلع وينزل ويأخذ ويعطي، فشكى على واحد قال: يا ابن الحلال والله إني معي خير لكن ما في بركة. قال: أنت قد تزوجت؟ قال: لا. قال: ترى المرأة والأولاد في البيت زي الإناء، هو اللي يجعل الله معه البركة.
المرأة والأولاد هي زي الإناء. مهم أن الإنسان يتزوج، يكون له كيان، يكون له أولاد، ومع الأيام بيكتشف أنها هذه هي أعظم قرار في الحياة، أعظم شهادة. والله إن فيه امرأة خذت ظني وصلت إلى درجة البروفيسور من هذه الدرجات العليا في الشهادات، دكتوراه وتجاوزت، وجلست تطرد وراء ذا الشهادات وراها وراها وراها، إلى في النهاية قالت خذوا شهاداتي كلها وأنا أبغى ولد. يقول لي يدعيها يا أمي أو يا ماما، ومن هذه الأشياء هي فين اكتشفت. طبعا شوفوا، أهم شيء في الحياة أن يكون إنسان عنده أولاد. لعلمكم شوف الثمرة دي كلها، شوف أمك أو جدك أو جدتك، شوف كيف هم عايشين في هرم الأسرة، كيف كل يقول يا جد يا جدة، وكيف هم زي الملوك، هم اللي يأمرون وهم اللي ينهون في الأسرة كلها. تحتك 30 واحد 40 واحد 50 واحد، إذا مرضت كلهم يحتوشون حولك، إذا عندك مناسبة كلهم يلتفون حولك، هذا هو. لكن أنت الآن في آخر بعد 50 سنة بعد 60 سنة بعد 80 سنة، يعني زي ما يقول زي في نفس المربع. قبل 50 سنة أنت لا زلت في المربع الأول، ما تقدمت ولا خطوة. لكن أنت إذا عندك أسرة تتقدم في هذا المسافة كلها. ولهذا يعني اللي يعزفون عن الزواج وعن هذا، ترى هذا ضياع بكل ما تعنيه الكلمة. الله يرحمه الطنطاوي عليه رحمة الله، هو يقول الكلام هذا، يقول إن المرأة والأب إنهم كالملوك في الأسرة. أسرة كلها هو زي الملك فيها، الأب والأم والجدة والجد. يعني شوف كيف الجدة أحفادها حولها، الأحفاد يا جدة يا جدة يلتفون حولها، ترى هي تحس بالراحة وبالطمأنينة لما تشوف أولادها يجتمعون حولها وهي تأمرهم، وكيف أنهم يعني يتبادرون في خدمتها وفي الإحسان إليها، يقدمون لها العصا، يدفون لها الكرسي، يجيبون لها أغراضها، هكذا. هذا الزواج اللي نسعى من أجله تحقيقه. طبعا الزواج يعني قبل ما ندخل في الخلافات، الزواج أيها الكرام شرع ليستمر، شرع ليستمر. يعني ترى الآن تتزوج المرأة هذه من آيات الله الدالة على قدرته وعظمته، إنه يألف بين الزوجين. هي من قبيلة وهو من قبيلة، هي من بلد وهو من بلد، ويألف الله بينهم، يألف بينهم، يعيشون الفترة الطويلة هذه، والزواج هذا يستمر حتى بعد الموت. يعني لما يموت يقول جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، يلتحقون مع بعض. وحتى المرأة هذه إذا هي امرأة صالحة ومؤمنة، هي تكون زوجة الرجال هذا في الجنة، وتكون هي أجمل من الحور العين. قالت أم سلمة أي يا رسول الله، نساء الدنيا أجمل ولا نساء الجنة؟ قال نساء الدنيا المؤمنات يأتين يوم القيامة أجمل من الحور العين. قالت يا رسول الله وش السبب؟ قال بعبادتهن في الدنيا، عبادة الاختيارية هذه اللي قال إذا الرسول صلى الله عليه وسلم إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وطاعت زوجها وحفظت فرجها، ناداها الله يوم القيامة من أبواب الجنة 8، كلها تنادى من جميع الأبواب. تصلي، تصوم، تحفظ فرجها، تطيع زوجها، وتنادى. ولهذا تكون زوجة له في الدنيا وزوجة له في الآخرة. أم حفصة رضي الله عنها، حفصة رضي الله عنها هذه المرأة المباركة طلقها الرسول صلى الله عليه وسلم طلقة واحدة، وعمر غضب شديد وما أبدى ذلك للرسول، وخرج وكان يحثو التراب فوق رأسه رضي الله عنه ويطلب من ربه. يعني كان هو يعني يتوسل إلى الله سبحانه وتعالى، فنزل جبريل من فوق السبع الطباق يأمر النبي صلى الله عليه وسلم، يقول إن الله يأمرك أن تراجع حفصة.
وراجعها عليه رضي الله عنها وقال له طيب ليش؟ قال المرأة ذي صوامة قوامة، امرأة صالحة، وفوق هذا كله إنها زوجتك في الجنة. كشف لها الغيب، المرأة هذه زوجتك في الجنة، يعني ما في، يعني الطلاق ما بينفذ. لأن شوفوا في وسط سورة الطلاق يقول إن الله بالغ إيش؟ أمره. الله بالغ أمره، يعني منفذ أحكامه وأقداره وقضاءه، ما أحد يستطيع يخالف أمر الله. زوجتك الجنة راجعها، فراجعها عليه الصلاة والسلام وهي بتحشر يوم القيامة. الشاهد من هذا إن المرأة قد يتزوجها الإنسان وتستمر العلاقة هذه في الدنيا وتستمر العلاقة في الآخرة، زوجته وتكون هي أجمل من الحور العين. واللي قد سمع أوصاف الحور العين شيء عجيب، شيء عجيب، نسأل الله العظيم. يقول كذا بصقت في البحر المالح هذا، شوف كيف يحلونه، ينقلب أحلى من العسل. بصقة هي تبصق فيه بصقة كذا، شوف كيف ريقها، لا إله إلا الله. أوصاف النساء الجنة شيء، يقول لك إذا لو اطلعت امرأة من نساء الجنة لذهب ضوء الشمس والقمر. ونسأل الله من فضله. بقينا أيها الكرام، هذه الزواجات يحصل فيها خلافات. ما هي أسباب الخلافات الزوجية؟ أولا سوء الاختيار، سوء الاختيار. يعني أحد المشايخ يقول يجوني ناس يستفتوني عن الطلاق، قال أول سؤال أوجه لهم كيف صلاتكم؟ كيف الصلاة؟ قالوا كذا، ما هي تعجبك، بس بالكلام هذا. قال أي سبحان الله، اللي تكثر المشاكل عنده سواء مشاكل زوجية أو اجتماعية، هذا عنده خلل كبير في الصلاة، خلل في الصلاة. لأن سبحان الله يا أخوان، جاءت آية حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وسط آيات الطلاق، لا يخلى بينها. تعجب كيف جت حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين طائعين. اللي يطيع الله بيوفقه ربي، واللي بيحافظ على الصلاة بيحماها الله. لأن شوفوا الإمام قرأ علينا وحنا نقرأ كذلك، اهدنا الصراط المستقيم، كل صلاة وكل ركعة صراط الذين أنعمت عليهم. تدري شو يقول الله لنا؟ هذه لعبدي ولعبدي ما سأل. تخيل كل صلاة اهدنا الصراط المستقيم، بس بقلبك حاضر، ما هو هذه لعبدي ولعبدي ما سأل. فسوء الاختيار، سواء اختيار الزوج أو الولي يختار الزوجة، الرجال يختار الزوجة أو الولي يختار الزوج. فأحيانا النبي صلى الله عليه وسلم حدد لنا طريقة الاختيار، قال تنكح المرأة لجمالها، لمالها، لحسبها. ثم قال اظفر لدينها، قال اظفر بذات الدين تربت يداك. اختار اللي فيها دين، اختار المرأة الصينة الدينة، لأن ترى مع الزواج بعد شهرين تصبح زي واحدة من خواتك، خلاص كده العلاقة يعني خلاص يروح موضوع الجمال ويروح كذا، ما يبقى معك مع الأيام إلا المعدن هذا. الأولاد لما يجونها أولادها يحتوشون عليها 24 ساعة، شوفونها تصلي وتركع وتسجد وتسبح ويقلدونها، وهم البنت تقلد أمها في عبايتها، في طريقتها كيف تصلي وكيف تقلدها، لأنها معها 24 ساعة. لكن إذا تزوجت واحدة ما بتصلي على الطنطنة وتضيع. ولهذا سوء الاختيار. أول شيء قال اظفر بذات الدين المرأة. والرجال قال إذا أتاكم من ترضون دينه وأمانته. ما تشوف لك واحد فاسد تقول أهم شيء يكون معه وظيفة وهو فاسد، ما يصلح، ايش تبغى به؟ والله الفاسد ما من خير. ولهذا سبحان الله والكرام، الولي قال ما إذا أتاكم من ترضون دينه وأمانته زوجه. النبي الله بيوفقه، ما عليك. الدين عروة، يقولون الأولين الدين عروة، بيجي الله بيرزقه.
أحيانا الحريم، أحيانا النساء داخل خير تدخل مع الباب يجي الرزق معها حتى لو ما مع وظيفة. وإذا جاء لهم ولد ولا ولدين أحيانا يقول لك ما جانا الرزق إلا بعد ما جانا الولد الثالث. قال من يوم جانا المولود هذا الولد الثالث جاء الخير معه، انكب علينا الرزق مثل الجبال. لأن أحيانا الرزق يجي مع الولد ولا مع المرأة. بعض الأولاد يدخل الرزق معه. شايب مات في قريب من عندنا، سبحان الله يا أخوان، الولد هذا أصم وأبكم، وإن الله يجعل رزق الأسرة كلها على يد الولد الأصم ذا. خذها لجالته أرض وراح الطائف هناك وزوجه أعطوه منحة وفتح له منجرة وساق الله الرزق على يد الأصم هذا. ساق. وأبوه كان عامل سبحان الله والكرام، يعني وظيفته على 33، وإن الله يسوق الرزق على يد الرجال هذا الولد هذا جاء الرزق معه. فلا تدري متى، لهذا الاختيار. هذا الأمر عشان ما أطيل عليكم. الأمر الثاني عدم معرفة طبيعة المرأة. الرسول عليه الصلاة والسلام يقول إنها خلقت من ضلع أعوج، وإذا جيت تسمح الضلع بينكسر، إنه كذا مخلوق أعوج. يقول وإذا تركتها على وضعها على عوجها استمتعت بها على عوج. ولهذا عدم معرفة طبيعة المرأة، هي خلقها الله كذا ناقصة، لكن هذا النقص نقص كمال. المرأة طبيعتها مخلوقة بالشكل هذا علشان هي تقدر تربي الأولاد. معهم 24 ساعة مع الأولاد، معها 5 ولا 6 ولا 7 في البيت، وكلهم قريب من سنهم من بعض، يكركبوا لك البيت كله. لو أنها على نفس قوة الرجل كان العصا في يدها ليل الله مع نهارها. وضربها تعرف ضربها ما هو زي الرجال، ضرب خفيف كذا ما هو زي الرجال. ولذلك سبحان الله تكون المرأة عطوفة وحنونة. خلقها الله بالشكل هذا علشان تربية الأولاد، تستطيع تربيهم. فخلقها بها نقص، عندها نقص كمال، ليس نقص يعني عيب وإنها نقص فيها، نقص كمال، لأن الله خلقها المهمة هذه تربية الأولاد. وبعدين المرأة وقت الحيض ووقت الحمل جي عصبية كذا. فإذا هم ما يعرف هو، إذا ما يعرف الكلام هذا أحيانا تشد عليه ويتصادمون. عدم معرفة طبيعة المرأة لا في الحمل ولا في الحيض. لابد أنك تعرف أنها تتغير في أخلاقها كذا وتعصب وكذا لين يروح منها البلاء هذا وترجع هي من أحسن ما يكون. فلابد إنسان يكون حكيم. ثالثة عدم معرفة الرجال بحقوق المرأة، وعدم معرفة المرأة بحقوق الرجل، وكل منهما أحيانا قد يطالب بحق الآخر. حق المرأة نفقة، قال بما أنفقوا من أموالهم، تنفق عليها، تطعمها مما تطعم، تكسوها، ما تقبح وجهها. بعضهم يا أخوان يدخل مع الباب وأكرمكم الله الصياح بما هو فيه وشرس، يدخل مع الباب كل الأولاد يروح جاء والمرأة تروح في جاء، صعب جدا. والله إن واحد يذكر قلت كيف فلان، قال والله إنه إذا دخل البيت كل واحد يروح جاء، كلهم يفرون، صعب وشرس. ولذلك لابد يكون إنسان هين لين. وقال خيركم ليش؟ لأهله. وأحيانا النساء تطلب حقوق الرجل. واختصار حقوق الرجل قال إذا نظرت إليها تسرك، يعني تهتم بنفسها، وإذا أمرتها تطيعك، وإذا غبت عنها تحفظك في الغيب، حافظة بالغيب. وما تدخل بيتك واحد تكرهه. يعني بعض الناس المرأة الرجال هذا ما يحبها كذا، ما تدخلها البيت، يعني ما تسمح له انه يدخل بحيث انه يجيب مشاكل ويجيب كذا. لابد تكون مرأة حكيمة وتعالج الأمور بالتي هكذا أيها الكرام. وأحيانا يكون تدخل الأقارب، أم الزوج ولا أم المرأة، تدخلوا ذي وما حولهم من الخوات ومن الأخوان من الجهتين. تدخل الأقارب من جهة الزوج ومن جهة ذا، تدخلهم يجيب البلاء. ضعف القوامة عند الرجل. القوامة هي باختصار
الإنفاق وهو المسؤول. يعني شوفوا الحياة الزوجية ما يصلح فيها أوامر ونواهي على طول. واحد متزوج كم مرة هو يقول قال أحسن شيء في الحياة الزوجية إن ما يكون فيها أوامر ونواهي، سياسة سايس الأمور، طحها مرة وأعصى 1000 مرة، وسايس الأمور بحيث أنها تمشي، ما هو عسكرية في البيت قم اقعد كذا، ما يصلح، ما يصلح. لابد يكون فيه إيش؟ في حكمة في علاج الموضوع هذا. بالشاهد من هذا أن القوامة في رجال اختلف مع المرأة في البيت، هي تصدر أوامر وهو يصدر أوامر. قال شوف يا بنت الحلال، ما يصلح رجالين في بيت، لابد يكون واحد مرأة وواحد رجال، اثنين كل واحد يصدر من عنده ما يصلح، تضيع الحياة. لابد يكون فيه مسؤول. حتى في أي مكان يا جماعة إذا فيه مسؤولين تصادم قراراتهم مع بعض، لكن إذا في واحد هو الرجال هو المسؤول عن البيت، وإذا صدرت من على الهرم الأوامر تستقيم الأسرة كلها، تمشي أمورها مضبوطة. لكن إذا كل واحد صدر قرار تضيع القوامة. بقينا أيها الكرام بالنسبة للسورة ذي. السورة هذه فيها 4 محاور. المحور الأول الطلاق اللي فيه للنساء اللاتي تحيض، هذا المحور الأول. المحور الثاني النساء اللاتي لا يحضن، ما يحيضون. المحور الثالث قال أسكنوهن من حيث سكنتم، السكنى والنفقة، وأيضا النفقة على الحامل والنفقة على المرضع ذكرها. شفتوا كيف هي يعني أبرز 3 محاور فيها. المحور الأول تطليق المرأة اللي تحيض. المرحلة الثانية المرأة اللي ما تحيض، يعني كبيرة في السن، صغيرة، حامل، طلقتها كيف تتصرف فيها. المرحلة الثالثة السكنى قال أسكنوهن من حيث سكنتم، السكنى للمطلقة اللي فيها طلاق رجعي، لها النفقة والسكنى لما طلعها. وآخر شيء قال في آخر آية قال الله الذي خلق 7 سماوات طباقا ومن الأرض بينهن. تدريش معنى الكلام ذي؟ يقول اللي شرع هذه الأحكام، سواء الأحكام الشرعية كلها أو أحكام الطلاق، الله اللي خلق السماوات والأرض، ويعلم أن الله بكل شيء عليم وأن الله على كل شيء قدير. فهو القادر. إذا عرفنا عظمته ما خالفنا أوامره. هو يعطينا عظمته وعظيم سلطانه. يقول اللي شرع هذه الأحكام هو اللي خلق الكون هذا كله، وهو على كل شيء قدير وبكل شيء عليم. معناها لا تخالفون أوامره. وحين بنركز على النقطة هذه. أول آية مهمة جدا، وشوف نقراها كثير والكثير لا يعرفها حتى اللي يطلقون. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. أولا الطلاق بيد الرجل، والخلع بيد المرأة. إذا طلق الرجال الطلقة الواحدة لها 3 حيض، وإذا المرأة هي اللي خلعت زوجها شوية الرسالة تجيه قال مراتك خلعتك، هذه عدتها حيضة واحدة المختلعة. الخلع له درجتين، الخلع بدرجتين. الدرجة الأولى يكون سبب، والدرجة الثانية بدون سبب. يعني هي خلعت زوجها تكرهه، كما في حديث جميلة الزوجة الثابت بن قيس رضي الله عنه، جاءت إلى الرسول اسمها جميلة، قالت يا رسول الله أكره الكفر بعد الإسلام، يعني كفر العشير. قالت والله إن ثابت لا أعيبه لا في دين ولا في خلق، ولكني ما أحبه. ما هو قال جعل بينكم مودة ورحمة؟ قالت أنا ما أحبه.
جلس مع الفترة ذي وأنا والله لا أطيقه وأنا ما عاد أبغاه. قال تردين عليه حديقته؟ يعني الآن في سبب، ما في إيش مودة ولا في رحمة. قال تردين عليه حديقته يعني المهر؟ قالت أرد عليه المزرعة أنها كان مهرها حديقة. فردت عليه المهر وطلقها. الخلع الثاني بدون سبب. قال المختلعات هن المنافقات. أيما امرأة طلبت الطلاق من زوجها بغير سبب لم تجد رائحة الجنة. تحسب أنها ما تجد رائحة، يقولك تدخل النار، ما تدخل الجنة ابتداء. طيب ليش؟ لأن تجي عندها تقول أنت ليش تبغين تختلعي من زوجك؟ مثلا ما يعطيك، ما يفعل، يضربك، يسيلك، سوى. قالت والله ما في شيء، بس أنا أبغى أتمشى. باختصار أيوة، إذا تبغى الفلتة يعني تبغى تمشي على هواها، هنا حكم الرسول قال المختلعات هن المنافقات، وقال إني تطلب الطلاق بغير سبب ما تجد رائحة الجنة، ونسأل الله العافية. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن. لعدتهن يعني إيش؟ يعني ما طلقها ويحافظ حائض، ولا تطلقها في طهر جامعتها فيه، شرطين. فطلقوهن لعدتهن. وبعدين وأحصوا العدة. العدة 3 شهور، حائض هي تحيض، لابد من 3 شهور في الطلقة الواحدة. ما يجيك الواحد يقول أنت طالق طالق طالق. ما قال ابن عباس قال طلقت زوجتي 3 وأبغاك تشوف لي مخرج. قال يرتكب أحدكم الأحموقة ثم يقول يا ابن عباس أنت ما اتقيت الله فيما أمرك الله فما وجدت لك مخرج. كيف أنت الآن المفروض أنك طلقت طلقة واحدة، طلقة واحدة ترى تكفي حتى تخرج. إذا خرجت من ما جاء في الآية اللي بعدها فإذا بلغنا أجلهن، الآن طلقتها طلقة واحدة. وبعدين جلست 3 شهور بلغت الأجل. ما معنى بلوغ الأجل يعني انتهى؟ لا، قبل انتهاء 3 شهور أنت مخير، يا تمسكها أو تسترجعها أو تمضي الطلقة هذه وتخرج بينونة صغرى، يعني ما عاد ترجع لك إلا بنكاح جديد وعقد جديد. حتى أنه يخطبها ناس ثانيين بعد ذا، خطبها تدخل أنت مع الخطاب إذا أردت العودة. وهذه هي الكرام. فيجيك الواحد الآن طلقها طلقة واحدة طلعها من البيت، هذا غلط الإخراج هذا. لأن المرأة تجلس في بيت زوجها بحيث أنها أصل بعد شهر هو ولا رغبة في النكاح بغير راية بعد شهر. إذا جلست واحد يقول كان في امرأة كذا معصعصة يا بنت الحلال، قال شليتها بدون طلاق وديتها عند أهلها وجلست 2 شهرين. قالوا يترسل عليه فلان فين رحت فين ما أدري. قال بعد 2 شهرين وحست، قال ورجعت واستقامت، غيرت اللي براسها، كانت حست بخطورة الطلاق لأنها لما تحس، لأن ترى لما تتركها 2 شهرين ولا 3 كانها مطلقة، هي تحس بالخطورة. الآن بعض الناس يتخذ قرار كذا يلا طلق. طيب خذي طلقة واحدة وجربي تشوفي، بعد 3 شهور اللي في راسها يطير من الأفكار والأشياء هذه، ترجع لعقلها وتغير من خلقها. فلو جلست في بيت زوجها بعد الطلقة هذه وتتزين وتعدل من خلقها، بعد 10 أيام بعد 20 يوم تجد تغير كل اللي في راسها، وعود يرجع زوجها لها وهو يردها. طبعا احنا بنقف عند هذا القدر لأن أنا توقعت نحب نواصل للآخر، لكن ما نقدر نكمل إن شاء الله في الحلقة الثانية نكملها، لأنها سورة فيها أحكام مهمة، والأحكام هذه الناس بحاجة لها. سبحان الله، إحنا بنركز في نهاية الحديث على ومن يتق الله يجعل له مخرج ويرزقه من حيث لا يحتسب
ومن يتوكل على الله. إذا اتقى الإنسان ربه واحد، وتوكل على الله، توكل لنا اثنين سببين: توكل مع التقوى، فالتوكل اعتماد على الله، والتقوى بذل السبب. أنا اتقيت الله وتوكلت على الله، يجعل الله لك مخرج، سواء في أمر الطلاق ولا في غيره. والله إن الله بالغ أمره، منفذ حكمه. قد جعل الله لكل شيء قدرا، نهاية. يعني لا تقول والله أنا اتقيت الله وتوكلت على الله وما زالت، كل شيء له وقت. أحيانا قد تدعي يا رب يا رب يا رب يا رب، وما تجيني إلا بعد شهرين ولا بعد 3 ولا بعد أسبوعين، ما تحسب أنها يا رب تنزل عليك الله. ممكن الله يجيب لك إجابة سريعة وممكن تأخر. قد جعل الله لكل شيء إيش؟ قدرا، يعني وقت مقدر ونهاية، وبالغ أمره منفذ حكمه. وإذا الناس اتقوا الله في أحكام الطلاق، في أمورهم عامة، فيما يأمرهم الله، فيما ينهاهم الله، يجعل لهم من كل ضيق مخرج. وشوها تكررت تقوى الله هنا: من يتق الله يجعل له مخرج، من يتق الله يجعل له من أمره يسرا، من يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. كلها ثمرات التقوى، وقد ذكرتها في رسالة اسمها ثمرات التقوى. وأسأل الله أن يجعلنا مما يخاف ويتقيه. اللهم إنا نسألك أن تهدينا سواء السبيل، اللهم أخرجنا من الظلمات إلى النور، اللهم زدنا هدى وزدنا تقى وزدنا عفاف وزدنا غنى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة أن تبارك لنا في بقية هذا الشهر الطيب المبارك، وتبارك لنا في شعبان، وتبلغنا رمضان وتبارك لنا فيه. اللهم اكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية وستر وإحسان، نحن وأزواجنا وذرياتنا ووالدينا وأزواج ذرياتنا وذرياتهم وإخواننا وأخواتنا وأزواجهم وذرياتهم. اللهم اكتب لنا فيها أوفر الحظ والنصيب من كل بر ورحمة وخير وعافية، نحن وإياهم وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغنا هذه الأشهر الطيبة المباركة يا رب العالمين، نحن وإياهم المسلمين، ونحن في عافية وفي صحة وفي سلامة وفي إسلام. أعنا على الصيام، أعنا على القيام، أعنا فيها على سائر أعمال البر. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.